هذا واحد السيد خسرات له الطوموبيل، مشى عند الميكانيك كما العادة ديال اي واحد خسرات الطوموبيل. حل سيدي ال capot، دير en marche، accélérer، نقص. المهم على ما شاف داك الميكانيك العطب فين كاين ومشى وصوب. فاش صلح له المشكل قال له السيد: شحال حسبتي عليا؟ قال له 200 درهم. قال له: كيفاش 200 درهم؟ واش ما كملتيش حتى نص ساعة تمايا وقلتي لي انا 200 درهم؟ كيفاش؟ قال له: 200 درهم جاتك، صافي عطيني 200 درهم. الاخر خلص 200 درهم وما عجبوش الحال، كينفخ وكيغوت، ما عجبوش الحال، علاش يحسب له 200 درهم؟ هاد السيد هذا كيحسب الوقت، وإلا جيتي تحسب الوقت حسب داك السيد هذاك فاش كان كيخدم ب10 دراهم النهار، يعني 60 درهم في السيمانه. سنين واعوام هو كيخدم ب10 دراهم النهار باش يتعلم ديك الصنعة هذه. وإلا جيتي تحسب انت ديك 200 درهم، هذاك السيد هذاك راه كيعطيك واحد 15 ولا 20 عام ولا 30 عام ديال الخبرة اللي وصلها هو اللي مشى صوب لك داك المشكل في ديك نص ساعه. نعطيوك اسيدي نتايا سيمانه وشوف واش غتصوب داك المشكل هذا، ما غتصوبوش. نعطيك سيمانه ما غتصوبوش. هذاك السيد يصوب لك المشكل في نص ساعة لان راه كيبيع لك الخبرة ديالو. ما عرفتش علاش حتى كيمشيو عند الصنايعيه عاد كيوليو تشطروا وعاد كيوليو كيفهموا. ولا خدمتي لي ربع ساعه، لا خدمتي لي غير نهار. علاش فاش كتمشي عند الطبيب وكتدخل دير visite قسم قسمه ربع ساعة وكتخرج تحط 300 درهم وانت كضحك؟ علاش زعما؟ حتى داك زعما قرا، هذاك قرا وهذاك حتى هو راه تعلم، حتى داك راه 20 عام عنده باش تعلم ديك الحرفة هذيك. علاش حنا كنحتقروا على الصنايعي؟ اولا تجيب النجار عندك للدار ولا صباغ ولا électricien ولا plombier وكتبقى تحسب له الايامات. تفاهم معاك ب 40000 ريال ولا ب 60000 ريال، كتبدا تحسب شحال دار فيها من النهار. هاد الناس هادو راه ما كيبيعوا لكمش الوقت، كيبيعوا لكم الخبرة ديالو. لهذا تشطر على راسك، ماشي ما نقولوش ما تشطرش، من حقك، شوف اللي تسلكك، ولكن مابقاوش نحسبوها بالوقت.